عباس السحارة طبت للبيت. يا خيي، يا ام عباس طبت للبث. بنات، ام عباس، يا ام عباس، ام عباس السحارة. والله ام عباس، بالقرآن ام عباس، هاي مكتوبة ام عباس السحارة. ام عباس السحارة دخلت للبث. انت منورة بدون اضاءة. لا طفى ال ring light، حروح اشحن ال ring light. اشحن ال ring light شنو؟ اشحن ال power، okay، واشحن تليفوني واجي افتح لكم، okay. ام عباس السحارة دخلت للبث، طيرت المتابعين كلهم. ام عباس حبيبتي، على راسي، الك ولاهلك. ام عباس، خما يعني مضوجيك او شي، تروحين تطبينه بسحر. حبيبتي ام عباس، حبيبتي، حبيبة قلبي، خما زعجناك، ضوجناك. معجبينك حيل، على راسي، راح نشتاق لك يا عمري. بأي ساعة تردوني افتح لكم بث؟ افتح لكم الساعة ب11؟ لسدين ال live. اوه فدي كوتشي كوتشي. باعوا، هو تليفوني ب4، okay، لحد ما يطفى تليفوني انا اعوفكم، تمام؟ okay، يلا، لحد ما يطفى تليفوني اعوفكم، لان ال ring light طفى، شحن ماكو، السيار ما ادري ايش بيه، عاند، ما يشتغل، ما ادري ايش. كلها الامور داتشة يمي، كل شي داتش يمي. ما ادري شنو اليوم، شنو اليوم. اليوم مو حلو، okay. لسه دي حياتي، مو تليفوني ما بيشحن. والله افتح لكم ب11. مساء الخير لابوبو. لكم لابوبو، هذا لابوبو. شلون اقدر اقدم على قناة هنا العراق؟ حسن، حسن، ادخل على الفيس، اكتب قناة هنا العراق الفضائية، okay، وراسلهم، واكو يعني ناشرين منشور طالبين مقدمين برامج. ثقيل، شكرا، ثقيل ثقيل. اي الحب، لحد ما يطفى جهازي راح اعوفكم، راح اروح وبعد ما تشوفوني، خلوا يمكم هاي امان عيوني. نورة توتة. حرامات، انا قلت افتح لكم، شنو هالتكبيساتكم؟ تاج، شكرا على التكبيسات، شكرا على المشاركة، شكرا كلكم على التكبيسات والمشاركة. يا عيوني انتم. عيب، استحي، العيب بالجيب. وين؟ خل اشوفها من هاي كتبت. حسين، عيب استحي. والله انا مو مثلك، okay، قاعدة افتر ببثوث النسوان واتنمر وعيب استحي. شو استحي؟ بس مو مثلك، يعني انت تتابع نسوان وتتدخل بسوالف نسوان، يعني وتتواوع على وحدة ارجل من عندك، okay، فيعني ما راح اجاوبك. انت لو بيك خير، ها، لو بيك خير روح اشتغل. قاعد على البثوث منا ومنا، زين، كأنك بيب تفتر بالبثوث. فنصيحة من عندي، لا تصير لوقي، okay، بين قوسين لولو. ست، لويش ما تردين على تعليقي؟ السلام عليكم. وعليكم السلام والجمال. ايوه يا عمري، دا ارد على كل التعليقات قلبي. ايوه، باكر فتحي بث. اني ب11 افتح بث. ما صدقت ينفتح الحظر، ما صدقت، مشتاقة لكم اني. تشبهيني طبعا حياتي، فديتك يا عمري. امك متنسية بعسل. عندي لقاء وياك، على راسي. على مود صدق اروح انشر حلقتي مال زعفرانية. Okay، انشرها على دخلوا شوفوها، كتبوا قناة هنا العراق على اليوتيوب وحتطلع لكم. شقد حبابة يا عمري، فدوة اروح لكم. شنو تستعملين بشرتك؟ يوميا انزل لكم خطوات اللي استعملها وتدللون بعيوني وعلى راسي. رسول كريم يسلم عليك، على راسي. نروح لك فدوة العسل، أنا من كردستان، أشرف بيك يا عمري، فدوة أروح لكم، فدوة لهالوجه. أنت تحبين ريتاج الإعلامية؟ إي حبيبتي أحبها. شوفينا أحسن لي شي البشرة صار بعيوني وتدللون. وين أسوي زراعة حاجب؟ أنا سويتها يم بايدر قلبي. ليش ما تحاكين زينب؟ زينب أحاكيها وصديقتي وأختي وما عندي شي أبد وياها. يما جمالك مال ردات يا عمري. حيطفى جهازي. شنو؟ أنا ب11 نايمة، أنا عندي شغل ما راح أحضر live ك. لا على راسي. أكثر واحد مكبس إلي تاج، تحياتي إلك. هنا طالعة بث كانت لابسة باروكة، لا قلب شعري هذا، بس أنا مسويته هيك يعني رافعته كله اللي فوق. يما فدوة صايرة حلوة يا عمري، فدوة أروح لكم. طفى ال ring light، مو ظلمة حبايب، طفى ال ring light بدون ring. قمر السدة، تحبون القمر؟ من يحب القمر؟ ربي يحفظك ودوار قلبكم يا عمري. آية متزوجة؟ اي اكيد متزوجة. مساء الخير، شنو هالهدوء يا عمري؟ فدوة اروح لكم، فديتكم اني. فقار شكرا. نورة الغالية، هاي بعدش فاتحة بث؟ اي قلبي راح تطبين بالكاميرا. اموت عليك. بالطبيعة احلى، مو عليكم والله، مو ها؟ شنو هذا جمالك مال رداد؟ أنا شايفك زين. حسألكم سؤال قبل ما يطفى التليفون، من شايفني بالحقيقة؟ كتبوا لي بسرعة، شايفني بالحقيقة خلي يقول لكم رأيه بيا بالحقيقة. يلا شايفني بالحقيقة خلي يكتب، هواي شايفيني. يلا عفوي اني يلا قولوا شلوني بالحقيقة، سولفوا سولفوا. متخبلين يا عمري. انتي بالحقيقة اجمل. فدو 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 فدو. اني خبلين جنينين وربي تاهي. فدوى لعيونك والله حلوة. اريد اشوفك شلون باكر عندي حلقة. اخلاقك حلوة تجنن، تتخبلين. فديتكم حبايبي. تليفوني بواحد، راح اروح اشحن ال power. Okay احبكم هواي. ب11 انتظروني، بثي حيكون الساعة 11. Okay الساعة ب11 افتح لكم بث. والله لا اشوفكم بغير بثوث، انتو كلكم حافظتكم. اذا اشوفكم بغير بثوث ها هيك هيك اخنقكم، هيك هيك اخنقكم وادفنكم دفن. انتو متابعيني، ممنوع تروحون ببث، ممنوع تدخلون ببث. متابعيني مالتي الي بس اني سرطانية، برج السرطان، احب حب التملك، اغار تروحون بغير بث. اذا شفتكم بغير بث اني حراقبكم كلكم، حافظتكم كلكم، حافظتكم، اراقبكم يا ويلكم. حتى اللي يعلقون تعليقات سلبية حتى اللي يعلقون تعليقات سلبية ممنوع تروحون الغير بث وتعلقون، تبقون هنا علقوا تعليقات سلبية بس انتو تبقون متابعيني، تمام؟ حتى اللي يعلقون تعليقات سلبية. ممنوع تروحون بغير بث، تعالوا هنا تنمروا ولا تروحون تخونوني، okay؟ والله ممنوع تروحون بغير بث، حتى اللي يعلقون سلبي اذا شفتكم رايحين بغير بث ومعلقين تعليقات سلبية موتكم كذا. تعالوا هنا براحتكم، انا ما دا احضركم ولا دا اكتمكم، هنا علقوا تنمروا، بس تبقون انتم متابعيني ومتابعيني. عيب تروحون بغير بث. مو الكنانية يا حبيبتي، مو اي.